سيد جاسم يقول أنا بغزو العراق للكويت، أنا بالكويت قعدت الصبح لقيت الجيش العراقي بالكويت. يقول اجاني الاجهزة الامنية العراقية، يعني عرفوني سيد جاسم، اجاني واحد من عندهم يقول ولد بدين، هسه احنا مو يم الموضوع ترى كله مو يمه، مجرد الزبدة الشاهد. يقول اجاني فد ولد طويل شي مليان شوارب، قال لي سيدنا انت اطمئن، انت بشاربي ما عليك شيء. باوعته قلت له ابويا سيد جاسم مو مثل جعفر قلبه يرجف، سيد جاسم يعني. قلت له ابويا انا صار لي 50 سنة مشلب بشارب الحسين، كل عقلك هسه اهدي الحسين واشلب بشواربك؟ روح عمي روح الله يعطيك. يقول مرت ايام، مرت سنين، صارت هاي الاحداث وتغير طاغية العراق وجد تغييرات. يقول انا بمعصومه قوم ازور، سلم علي ولد شاب طويل وسيم بس مزين شواربه. قال لي سيد عرفتني؟ قلت له لا والله يا ابويا نسيت، ما ذاكرتي ما اسجل. قال لي انا بالكويت، قلت لك بشاربي. باوعت علي قلت له زين ما تشلبت شابطه انا وياك. مو شو تقول صح يا لا؟ يا ابويا شواربك ما هي شو هسه، كان طعنا انا وياك لو مشلف وياك بشواربك، انا بعدني ويا الحسين ما بطلت. وما عاف الحسين لان اهل الكهف كلب ما عافوه، لا تتصور يعوفوك ال محمد، بس كمشوا وياهم، بس الزم وتمسك بسفينتهم ما يعوفوك والله. شوف سيد جاسم وين خلوه؟ بحضن الحسين، يم الحسين سلام الله عليه، لانه كان متمسك ما يساوم. فشاهد.